دول طبعا 3 كوبايات ميه. هنعجن عجينه متوسطه على اساس قداس مختصر، اللي هو برمون الميلاد، برمون الغطاس. فطبعا ما فيش قربان للبيع، فيبقى الحمل بس اللي هو النهارده. انما اي يوم تاني اللي هو يوم السبت او يوم الخميس بيبقى عجينه كبيره، 18 كوبايه 20 كوبايه، بتاخد معانا 25 صحن دقيق او 26 صحن دقيق. تطلع بعد كده بعد ما نعجن ابقى نكمل الباقي. ده عجين برمان الميلاد، برمون الغطاس. برمان الغطاس. ماشي، يلا نعجن. الادوات ايه؟ الادوات 3 كوبايات ميه اه. على الخميره اللي انا بدوبها بايدي انا دي كده. الدقيق طبعا محلل وجاهز، على اساس ليه اذا يكون في سوس او في دود ولا حاجه فبيتحلل يبقى جاهز. هات يا جرجس. هنا 3 كوبايات ميه هياخدوا 3 صفون ونص دقيق. دقيق ابيض مش عليه سن ولا اي حاجه، صح؟ لا ده دقيق فينو. فينو. اه. انا ليا كم شهر ما عجنتش. ليا كم شهر ما عجنتش. من شهر 8. انت من سنه كام يا عم ابو اشرف؟ انا من شهر 9 79. يعني جربني من 1979. ايوه. ربنا يديك طولة العمر. السكين. الخشب هنا. طلع الشكمير الاول. شوف دقيق بس. لا بس. لازم تبقى ناشفه شويه ولا طريه ولا تبقى خامتها ايه، سمكها لا ايه؟ في الصيف عجينه وفي الشتاء عجينه. يا في الصيف في الشتاء عجينه لازم تكون طريه شوي. في الصيف تبقى العجينه تخينه لان عم تحل.
العجين تخين اساسا. ماشي، المية تحط على العجين، ما تحطش في الصحن. العجين. انت بتعجن دلوقتي وبعدين هتقطع بعديها بكام ساعة؟ بعديها بكام ساعة يعني؟ لا، على طول في نفس الوقت. دلوقتي على طول ايوه، عشان تسيبه يختمر. تسيبيه يختمر، يقعد مثلا في الشتاء دلوقتي معانا حوالي عند الساعة 2 بالليل 3 بالليل. يا ودلوقتي الساعة 6. دلوقتي الساعة 6. دلوقتي القطع يختمر في الطاولة. يعني بعد العجين هتقطعوه الحمل والصغير يختمر في الطاولة. ويختمر في الطاولة. طب حلو. لكن لو كمية أكبر بتعملوها في العجانة مش كده؟ كمية برموم في العجان. دول 3 كوبايات، لو 10 كوبايات أعمل في العجان. اه لو 8 كوبايات برضه في العجان. صعبة الواحد يعجن كل ده. يعني أكتر من 3 كوبايات مش هتبقى كويس على الإيد أصلا. لا، 5 كوبايات تتعجنوا في الصحن. ده أي حد عنده صحة. لسه عايزة مية، عايزة مية. طبعا بالنسبة للأجيال اللي طلعتها تعليم قربان، انت علمت ناس كتير. نشكر ربنا، ما فيش واحد طلع من تحت ايده حد يتعلم قربان كد العبد لله. بسنتي من ضمن بسنتي. تعيش وتعلم. بس أنت ده معايا مطلوب. كويس. طبعا التدخين ده في العجينة ليه؟ عشان إذا كان في حاجة مزغزغة في العجين فوق. لكن ما بيتحطلوش ملح صح؟ لا، حمد الله بلا عيب. ولا ملح ولا سكر. هو ممكن القربان الصغير يتحط له سكر. ليه؟ تحط له سكر ليه؟ ليه؟ أنا دلوقتي عايز مثلا 3 كوبايات، لو حاطط السكر سكينة فين؟ لو حاطط السكر 3 كوبايات هيديهم 6 كوبايات. ياه. ليه؟ بدل ما أقطع قطع كبيرة كده أقطع قطع صغيرة. بيكبر. السكر بينفش. بينفش كنا في كنيسة أبونا بشوي كامل، كنا في رحلة، ما كنا عايزين نجيب عجانة،
كان يعيش ابو الجمص متنيح وابونا منس كان يعيشوا هما الاثنين. واحنا دايرين نلف في الكنيسه وشفنا العجانه فعمالين نسال الجراب، عملنا نفسي يعني انا ما اعرفش حاجه خالص، بس بقول العجين بيتعجن ازاي؟ قال لي العجين بنعمل كذا وكذا وكذا. كان واقف ابونا مناسة وكان واقف ابونا بشوق، فابونا قال له بنحط سكر؟ قال له ايوه ابونا بنحط سكر، ما ينفعش معانا احنا من غير حطتان سكر، انما الحمل بيتعمل من غير سكر. بس انا ما جربتش، ما حطيتش سكر نهائي يعني في حياتي. كده خلصت عجين كده ولسه. خلصت عجين وهنبتدي نفرد الحمل. طبعا انا هقطع الحمل، فالقطعه بتاعت الحمل هتتخدم على الرخامه، بعد ما تتخدم ندورها ونسيب العجينه لما ترتاح ونبتدي نفرد الحمل. ماشي. كويسه كده. انتوا بتعملوها ليه كده؟ بنخدمها عشان اذا كان فيها زغمه حاجه مزغمه او فيها حوض عشان ما تربيش بجليد. ليها مقاس معين الحمل؟ لا انا المقاس بالنسبه للحمل اكبر بايدي واصغر بايدي. يعني انت على متحكم. على حسب وضع الكنيسه بالتناول. يعني قربانة يوم الحد وقربانة يوم الجمعه بتبقى كبيره عن يوم الحد عشان ليه؟ الاطفال. عشان عدد الاطفال كتير اللي بيتناولوا. شوف القربانة بندورها ازاي بعد الخدمه. بعد كده نسيبها لما ترتاح على الرخامه ونبتدي نفرد. تبقى العجينه ريح. انتوا بتعملوها كده بس، لكن مش بتكبروها اكتر من كده يعني بعد شويه؟ ده يعني يوم الحد أو يوم لا الجمعة. الحجم ده بس يعني. ما احنا بنفردها.
اه مش دلوقتي الفرد. لا، ما انت شوف الفرق. يا دكتور بس العجينة ترتاح شوية عشان تبقى كويس في الفرق. نفس الجربانة الصغيرة لما بتنزل من القطاعة بتنزل حتت صغيرة، اه فبنبنى الطاولة. بعد كده نرجع نخدم القطعة زي كده ونركنها في طاولة تاني. انت عندك هنا اللي هناك دي العجانة. دي العجانة اللي هنا. اه ودي ايه؟ دي قطاعة. اه اللي هي زي الحديدة دي اللي بتلف. ايوه السكينة دي. السكينة. بتقطع القطعة. ودي ايه دي؟ دي فرادة. فرادة. دي من هنا الفرادة دي ترمي عليها القربانة تنزل مطاولة. اه تنزل على الفرادة التانية تطلع مدورة مظبوط. هنشرحهم مرة تاني بس أكيد. نخلص بس انت مين علمك يا عم بشرف؟ انا علمنا كان المرحوم النائب تاني ابو جدس منير. كان عندك كام سنة وقتها؟ انا دخلت الكنيسه كان يعني مثلا انا الوقت حاليا كان عندي 72 سنه. داخل الكنيسه سنه 79 يبقى كان عندي 30 سنه. والطبق الواحد ده يا عم بشرف بيشيل كام؟ اللي دي قدام بيشيل 24 صغير. 24 صغير. ايوه. انما الكبير بيشيل 6. لان صوفيا دلوقتي يعني على الخشب اللي احنا بنفرد عليه. لكن اسمها ايه الحركة اللي هم بيعملوها دلوقتي؟ دي بيخدم القطعة. بيخدمها. بيخدمها عشان اذا كان فيها حاجه مزغمده فيها هواء، العجينه فيها هواء ما تلبسش بقاليد فرقيع. يبقى معانا نبقع على وش البانه متستوي. يا عم صامت. يا عم صامت. انت كده هتختمها بقى. كده بيفرد. كده هو بيفرد القربان في الحمل. وايه الخشبة دي اللي في ايدك؟ الخشبة دي الأول كانت القربانة صغيرة شوية عن كده الحمل كنا بنحطه في الطاولة. دلوقتي القربانة كبرت ما ينفعش في الطاولة. فأنا ابتديت أفكر فيها. فكرت في الخشبات دول إن أنا أعمل كم حتة خشب عشان نحط على الحمل. يعني عملية الموضوع إن التفكير كله الواحد يمشي بذهنه ما يمشيش بيه. لكن تتختم دلوقتي ولا لسه؟ هتتظبط وتتختم دلوقتي. العجينة لما ارتاحت ماشية تحتيها. إنما لو العجينة ما ارتاحتش كانت تمط. عشتك تحت ايدك.
طب المفروض تسأل، يقول الدليل ده بتحطه ليه على كاسة؟ عشان ما يلزقش. عشان ما تلزقش. انا شاطره. كده الطبق ده هيشيل 6 صح؟ اه. زمان كنا نفرش قماش تحت القربان الصغيرة أو تحت القربان الكبيرة. لما كنت باجي ألقط القربانة من على القماش، ايدي دي الصوابع دي تبقى معلم في القربانة من تحت. اه. ابتديت أفكر أنا بدل ما القربانة تلزق في إيدي كده وتبقى عاملة في القربانة من تحت الصوابع دي، طب أنا أجرب العجينة أحطها في الطاولة كده من غير قماش. تجربة على الخشب على طول يعني. على الخشب على طول. فمشيت معايا ما لزقتش. فخلاص رحت تارك القماش كله من تحت العجينة وابتديت ارص الطاولة زي ما انت شايف كده. سايبه اثر. بس لو القربانة ما اختمرتش كويس هتلزق؟ تبقى لازقة في الخشب. انما عندما تختمر تقوم ما تبقاش لازقة. وانت كده كده بتحط عليها، بترش على دقيق. لا مش برش دقيق في القربان الصغير، ما برش ميتة لما تبقى العجينة طرية عشان ما تلزقش. بص يا جرجس، دي القربانة بتلزق عليها هنا، فأنا باخدها هنا ما باخدهاش. انا معايا الجنب حلو، انا مش بس الجنب التاني ده كان شغال كويس برضه ما بيلزقش. كده انتوا خلصتوا الحمل صح؟ لا لا لسه. دول 6 في 12 يعني. كده هيظبط ويختم. هيظبط التدويرة وهيختم القربانة. يعني هيظبطها تاني وهي على هو الخشب. بيظبطها وهي على الخشبة كده. اه. وبعد كده يروح مديها الختم وتتحط في الطاولة لغايه لما تختمر. لغاية ما تختمر. نغطيها بقماش لغاية ما في تختمر. الشتاء بتاخد وقت عشان تختمر. في الشتاء بالذات بتاخد وقت، انما في الصيف ما بتاخدش وقت. في الصيف ممكن لو عجنت الساعة 6 تختمر معايا الساعة 11 بالليل. الوقت على الساعة 1 ما بيبقاش شغال طريق. الساعة 1 بالليل. اه. ممكن تشغلها الدفايه. شغال الدفاية. الدفاية فوقيك. اه. كنت بحطها في الأرض الدفاية وبعمل دفاية العجين تحت بس. اللي من تحت بس، لكن دلوقتي من فوق لما كده حطيتها كده ووجهتها على البريه تبقى هي محملة الحمل كله على البريه اللي في العجين. اسمه بوريه. بريه. بريه القربان. كده هتختم. هشوف القربان اتظبطت ازاي. يا سلام. دلوقتي الخروم هتعملها امتى؟ لما تختم. اه. لما تختم. يعني انت بتختم بس، والخروم بختم هتعملها بعد ما تختم. أيوة. والخروم مش اللي انت شفتيها ده، لا. في مرود بخرم بيه 5 خروم مظبوطين عشان يطلعوا مظبوطين. اه. اللي هم ال5 قلمات. لكن دلوقتي ما ينفعش ان انت تخرم. لا ساعة ما اختمرش
لو خرمت الوقت تيجي تختمر تروح الخروم سادة، تيجي تخبزي تروح ضربة محكة جشفاية. اه ليه؟ مفيش تنفس عشان قربان تتنفس منه. آه. زي رغيف العيش، لما ماما في البيت تخبز عيش بتجيب حاجة كده اسمه بتبزز الرغيف اه عشان ما يعملش جشفاية. وطبعا الختم بتاع الحمل غير الختم بتاع الجربان ختم الصغير. الحمل غير ختم القربان الصغير. ايه الفرق ده؟ الحجم بس ولا الحجم. بس؟ حجم الختم. اه انت بتحط الختم بس وبعدين تحدد هو في الوسط في النص ولا عشان لا؟ يظبط. بعدين بتضغط. يا سلام. دلوقتي هنفتح القربان الصغيرة اللي هي نقول عليها قربان متداولة بين يد الشعب بالكامل، بدل ما يقول واحد يقول أنا خدت قربان والتاني يقول أنا ما خدتش. لا، القربان كله حاليا موجود. اللي عايز قربان بياخد قربان بدل قربان 2 و3. ده اللي بيتقطع في لقمة الأورجية؟ لا، ده اللي هو للبيع البيت. انت هنا علمت ابنك وابنك علم ابنه حفيدك؟ طبعا معلم أشرف وبولس الأولاد كلهم معلمهم يعني؟ وجرجس وبشور، كلهم بيأجنوا ويطلعوا قربان صغير. حاليا طبعا من ساعة ما تعبت ورجعت اللي ساعد المكاني جرجس. وده الختم الأصغر من ختم وده الحمل. الختم بتاع القربان الصغير. الطاولة دي الأول كان بيتفرش فيها قماش. اه ونحط القربانة دي الصغيرة على القماش. لما أجي أخبز أنا عشان أظبط القربانة كده، إيدي دي بتعلم في القربانة تحت. اه عشان كده انت عملت على خشب. جربت، عملت خبرة كده اختبار. أحط القربانة من جر قماش. فمشيت معايا على طول كده، والحمد لله يعني القربانة بتطلع مظبوطة وتمام. تعيش وتعمل. وانت تعيش وتصوري وتعيش دي بركة يا باشا. وتنزلوا على الفيس وعلى ودي بركة كبيرة على فيس القربان. اللي بياخد القربان كلمة بيته بيبقى عمران على طول. ايوه طبعا. لكن اي حد ممكن يساعدك ويتعلم عادي. انا مستعد من عالم البلد كلها. وكلمة انا مش هقولها انا، لان كلمة انا دي ربنا مديك نعمة كبرياء يعني. اتحدى الأبرشية، اتحدى الأبرشية بالكامل. اللي يطلع القربانة بتاعتنا. دي شطارة وثقة منك يا باشا. ده أنا بشكر العدل طبعا اللي هي ادتني الموهبة. أنا ساعة ما استلمت القربان كنتش أعرف عنه أي حاجة خالص. وأنت خبرة يعني من 1972 لغاية دلوقتي 2021. 1979 لغاية 2021 يا باشا. نعم. لغاية 2021. لغاية 2021 طبعا. مش عارف يعني المية هتجر الماء. ربنا يديك طول العمر. طبعا احنا بالنسبة للقربان كنا بنعجن على لينا زمان فعجون فخار كده، كنا بنعجن حالة بتاع 50 قربانة 60 قربانة، لأن ما كناش القربان بيتباع. كنا نلم الدقيق وكنا نرجع
بعد ما نلم الدقيق يوم الحد نوزع قربان على البيوت اللي احنا كلنا منهم الدقيق. اه يعني اي حد. كبركه. اه فالبيت يجيبوا منتظر والقربان يجيب الهدف انه تروح للبيت. ايوه طبعا. انتوا كده خلصتوا الحمل والجربان الصغير، هتسيبوه يختمر. كده هنتركه لما يختمر. هتسيبوه بقى لغايه لما يختمر. ايوه. وبتغطوه. انتوا مغططوش الحمل؟ لا لسه. لا عارف السوشي بتاعك. هنا بس انت. فاضي كده وسطان. ولازم تغطي الحمل صح؟ ايوه. ابغى نقطع عشان بس عشان ما يقشفش مش اكتر. عشان وش العجينه ما تقشفش. يا بابا. وده باقي الجربان الصغير.